الله وبركاته، والصلاة والسلام على نبينا المختار محمد بن عبد الله. كان في بنت صغيرة قعدت تاكل الساندوتش وبتعيط في الجنينة. عدى عليها ناس كتير، اللي كانت بتلعب واللي مشي ما بصلهاش، وهي قاعدة برضه بتاكل في الساندوتش وتعيط، لحد ما شافتها بنوتة وقالت لها مالك بتعيطي ليه؟ مفيش حاجة تستاهل انك تعيطي عشان البنت فلوسي كلها ضاعت ومش معايا فلوس اروح. بس كده ما تضايقيش نفسك، الحل عندي، انا هوصلك البيت. بجد هتعملي كده؟ ايوه طبعا هعمل كده، انا مسلمة والمسلم لازم يساعد غيره. يلا قوليلي عنوان في بيتك فين وانا هوصلك. انا متشكرة ليكي جدا. لا شكر على واجب، يلا بينا عشان ما نتأخرش. ده عنوان بيتي، يلا بينا. يا ترى اخويا ومامتي عاملين ايه دلوقتي وبيدوروا عليا ولا لا؟ وصلنا، هي دي نعمة. جزاكم الله خيرا ان انتي وصلتوني البيت بالامان، واياكم. يلا عشان اكلمك واطمن عليكي. اخويا انا كنت تايهة لوحدي ومش لاقي حد يوصلني، طنط دي وصلتني البيت الحمد لله. شطورة انك عرفتي ترجعي لوحدك. وتوتة خلصت الحدوتة. تفتكروا التصرف بتاع البنت ده كان صح ان هي تسيب حد غريب يوصلها البيت؟ لا طبعا، ده تصرف خاطئ جدا. المفروض كانت راحت لأي اسم شرطة او اي عسكري وقالت له يوصلها البيت، او حتى كانت استخدمت اي تليفون واتصلت باهلها يجوا ياخدوها. لكن تمشي مع حد غريب ما تعرفوش، لا، تصرف مش صح. وبكده نكون اتعلمنا حاجة جديدة. شكرا للمتابعة، وما تنسوش اللايك والشير.